يابا يا هلا والله، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ اليوم ردينا يابا. اليوم الجو خبل من الصبح ماطر. هاي بس فتحت التصوير سبحان الله طلعت الشمس. بس فتحت التصوير مغيمة والبارحة مطر حلو. الجو اليوم الصبح ما مطرت قوي كلش شي نقاطات، بس اليوم الجو خبل ماشي. اليوم طلع لكم مال المطيار. بارحة بيوم قلت لكم راح اخلي هاي التارة والتار بيضا، اخوي صاعد بالغلط وش اسمه وطابهن ما يدري حلو. فاليوم راح اطبقهن بعد، اخليهن بالقفص لمن بيضا لمن ادقن ترايش هذا القفص واردهن. فان شاء الله هسه خلي احصل لي بغداديات، ما جاي احصل، اريد لي بغداديات في حله 2 وزوج، فما جاي احصل، فراح اوصي لنطير لكم التور. انطلقا طيح الله حظك. شوف وين حاط. يلا شوفون شلون انطلقن طيور. اليوم الجو خبل مال المطيار. هلا طيرة. او هذا ايش بيه خلط؟ هذا اليوم المخلف ما ادري ايش بيه. شوف الطيور وين راحت ذنيش. ايش بيه هذا اليوم؟ خليجا بس خلي يشوفون هو يصعد وياهن. شوفون وين انطلقن وين صعدن، بس هو ضل. هو هسه بعده ما شايفين، هسه شوي يصعد وياهن. هذا غريب صف وياهن، غريب صف وياهن. اخ يا يمه. هسه هذا الباذنجاني وصاف وياهن غريب، بس علن كلش علن جاي يعلن، لان الجو حلو لا شمس ولا شي. هسه راح يعلن. هذا المطغير يصعد وياهن. حشاكم طبعا. شوفون علن كلش علن. شوفوا حاط، شوف حاط اليوم ما يشبيه هذا. يلا عيفون هني طيران، عيفوا هذا يولي بعد شوية طيرة ولين ما طار وياهن. هن صعدن بسع. علن زين علن والله. صفن وياهن 3 غربة، 3 لو بس واحد. شنو 3؟ 2 لو واحد انغربوا وياهن. 3 انا يد عندي. لا بس واحد غريب وياهن صاف هسه. وهذا الغريب شوفوه هذا فك عنهن. وين راحن هن ذني؟ شوفون شلون علن. عندي تارة معي والسود. شوفوا اذا جاي تشوفون هذيك وحدها، وهذيك وحدها، هاي علت فوقهن. يلا هالقطع من نزلن ارد لكم. هسه يا ولد يمكن صار لي 7 دقايق اباوعلهن ذنيك. هن شوفوهن ذنيك عاليات كلش عاليات. انا ايش قد عندي 8. هذا ما طاير حلو، هذا ما طاير ما طار وياهن. ايش قد 7. هسه ذني جاي طيرن 8 حلو. اجا واحد منجم نزل وياهن وظل يفتر. ما ادري لوت، بس مو لوت، مبين تار مبيت وصف وياهن. يمكن صار له 7 دقائق من سديت التصوير لحد هسه والله فك عنهن. لا من الطشرة شوف صار له 7 دقائق يفتر وياهن. ذاك راح وخر عنهن حرامات والقرآن، بلكت يرجع صف وياهن. هذا النيك ما يتباينن. يمكن صار له 7 دقائق بس يفتر وياهن. اللي يقول الطيور ملاته شبال شنو جاي يسوي؟ يشرب ماي. حرامات هذا عيونه سود يخبره، بس عيونه بيض. وين راحن هن ذنيك؟
راح وراه بلكة تجيبني صال ذني بس هو ما ينشافن بالكاميرا، عاليات كلش، علن كلش علن، ما اذا جاي تباينن لو لا. صار لي يمكن 7 دقائق وخر عنهن حرامات بالعباس، صار لي يمكن 7 دقائق يفتر وياهن. هذا نجيد هسه 7 عدن 7 ما يتباينن، عاليات كلش ذنيك بيو يتباينن. هسه انا جاي بالي الكاميرا ما جاي اشوفهن. يلا اقطع بالكتر الدن نجيبني. يا بنزلت الطيور نزل وياهن، نزل صاح لي هاد شرانا قال يابا مالتي، قلت له ها اوكي. والله نزلت الطيور قال الزحمه اصلا حتى كلش راد يحط نوب، قال كرار مالتي لا تناول، قلت له اوكي. خلي نزلن، يلا خلي نزلن وبرجهن لكم، ما طلعت لكم برج هذا حلوات. طلعت برج كلن طلعتهن، قلت خلي لعبه ما دام الجو حلو ليش احبسهن. وعندك هاي شوفوهن يردن بس بيضا مزاويج، قلت لكم انا بالفيديو السابق هذا شوفوهن. فايش راح اسوي؟ راح اخليهن كلهن سوا، اللي يريد يطب بهالقفص يطب، ويطب بهالقفص خيطب، لان لما ندقن حلات يلا النوبة اقسمهن. خلي ياكلهن شوي حتى ذا هاي هسه شوية وفكرني شو اسمها. يشوفون هن مستويات يردن بيضا كلش. شوفوا شوفوهن كلش. هاي شافتنا طلعت من الحلة، كانت بالحلة. وهذا النمطور ايد السود الثاني هي اللمن بيضين. يلا خلوهن. وجبت لكم طيور هسه شوي وراوكم وياهن، جبت لكم طيور جدد. خلف حلة تفارة ويلعبين، خليهن يتونسن بالسطح. البغدادية هم هسه شوي افك هالبغدادية. شوفون هذا النمطوريد. يلا وها والمخاليف هلستهن، المخاليف هلست المخاليف ذن جبتهن ذنيك الصفر. بس هاي الباذنجان ايش بيه اليوم الباذنجاني؟ لا يا الله بس لا تقولوا لي مريض. هاي شي دنيا حارة وبردة تختلف عليه الجو يمكن تمرض. ها شوفوا قوة يطير وبالضيم. يلا باع شوي اجيب له منشطات. هذين الطيور يلا خلوهن يتفارق بالسطح. اقطع شوية وارجع لكم. يابا وهاي ردينا وياكم، وهذين الطيور الجدد. خل اراويكم اول واحد هذا التار، يعني مو كل هاي قوي هيجي بس وسخ. شوفوا شلون وسخ خراب يومه. وهذا الثاني الحبري شنو تردون تسمونه، بس كلش حلو. هذا عيون سود وذيله ازرق، كلش حلو كلش يعني حلو. شوفوه كلش حلو. والثالث طار هذاك حاط على الوايرات، بس تواني هسه اراويكم وياه. هذاك شوفوه، هذاك شوفوه هذاك حاط على الوايرات، جايزه طار وحط على الوايرات. هسه ايش راح اسوي لهن مدام هذين جبتهن والثناتهن يعني شلون الوسخات. هذا حبري ما ادري شيني، بالله قلوا لنا اكتبوا لنا بالتعاليق شيني، والله ما اعرفه، ما باذنجاني ملبوخ شيني والله ما ادري شنو. حلو هذا الزوج سام كلش هذني يردن بس بيضان. هذا دبيت لهن تو شوفوا خوص، وهاي دبيت لهن خلي لمن حلو. بس خلت رسلهن ماي وارد لكم، خلي سبحن ديابه. ورديت وياكم معتذر لان صار عندي شغله وما سبحتهن
وشوفوا الشبشة الزينة، الطيور كلهن الطيور مطلعهن. بس والله حلو هذا، والله ما ادري شو اسمه، قلت لكم انا بعد كتبوا لي بالتعاريخ. هذا الجديد عيون سود وحلو كلش حلو. هذا جبته، شوفوهن شلونهن جاي عشين كلن سويه. راح اطبقن انه كلن سوا، بس اريد اعدل شو اسمه لمن يكمل هذا القفص اكمله، والنوبة ارد اطبق افرد التور. يلا يا ولد لهنا وانهي الفيديو. لا تنسون اللايك، وما مشترك بالقناة يشترك. ما بقالنا شي 20K، وصلونا باقرب شي. يلا نشوفكم فيديو ثاني وجود باي.